شحال راهو حبيبي؟ لا لا نشري. شريه 42. 42. الله يرضى عليك. دوك نشوف راني قالوا اسماء قال انا لا جيت اليوم parce que قال لك هبط. Justement ما كاش منها. يعيط لهم هذوك اللي Justement انا كنت الاخر قلت نشري مادام طاح. 20 نشري عليك 22 نشري عليك. 22 sérieux. الله يجازيك.